الشرقية من ثروات سوريا كاملة، وخصوصا النفط والمياه والثروة الحيوانية، وابنائها يعني يعانون الامرين، ما مو شبعانين يعني. فهذا الشيء لازم كمان يلتقى له حل وتتحل المشكلة، يعني ما ظل والله احنا كالبقر الحلوب، حليبها ودسمها لغيرنا وبقاياها وفضلاتها عندنا. إعادة الموضوع بالنظر بالنسبة للمناهج التعليمية وبوذا وزرادشت وكذا، احنا منطقة، احنا أولا مسلمين. المعتقلين عندهم معتقلين. احنا مسلمين، بدنا مناهج تتماشى مع ديننا اولا ومع معتقداتنا ومع عاداتنا وتقاليدنا. انا شو بيهمني ببوذا؟ بوذا له ناس تؤمن به، حقهم، هذا احنا ما نعترض على حدا او كذا، ولكن ما تجي انت تعطيني لمحات عن حياة بوذا وتشككني بديني وعقيدتي، هذا الامر مرفوض يعني جملة وتفصيلا. كذلك المناهج الدراسية يعني مو بس من الناحية الدينية ولكن من الناحية التعليمية، بما يتماشى مع منظمة اليونسكو، يعني احنا بدنا شيء يكون منهاج دولي وعالمي معتمد. والله جايبين لي سوالف ما اعرف من وين. وسائل.